درت روحي بدراعي وكبرت روحي بخدمتي. انا اللي داير مزية وقف لها على رزق باباها. وما على بالكش الناس واش راهم يحضروا برا؟ شنو يقولوا؟ قال لك فريد طلعت بيه ودار فرسونه من نهار تزوج بهاد عزيزه هذه. اللي يسمعوا يهضر هكذاك لسانو القصول. ما خليهم برك، على بالك يسمعوا بيك باللي عاودت الزواج، هاد الفهم اللي راهم يهضروا كل يقفلوه. ما خطينا، ما خطينا، خلينا منهم. لا شوف داري حاب نهضر معاك برك، هذه تاع مليكة هذه والله لا حابة نشوفها بني، جيبها لي خليني نشوفها. ان شاء الله ما ان شاء الله. ان شاء الله وليدي ان شاء الله. بصح ما لا شوف، نوض بني هز الساكوشه هذيك وديها لمرتك فرحها. هيا نوض. والله مصباح راني نخمم واني خايف نروح. علاه بني خايف؟ على واه؟ آخر مرة قبل ما نسافر كانت مريضة، وجهها صفر، بانت لي حامل. خفت نروح وتخرج صح. ولا خايفة بني؟ هذه حاجة تفرح هذه. أنني فرحت. مانيش خايف كيما راهو في بالك. خايف عزيزة تعرف وقادرة توصل لها وتغدرها. مليكة رهيفة ماهيش تاع مشاكل. شوف ليش تروحك خايف وعندك الشك. روح وشوف بعينك يا ابني. بكري قال لك تشوف العين تترك السوال. روح ونحي الشك هذا. لو كان تخرج صح كيفاش ندير؟ إلا عاد راك خايف خويا، هذه مليكة جيبها عندي، خليها تنفس هنا عندي. ومرت بني ونهزها على الراس وعلى العين وما تخصها حتى حاجة.